بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بيكم معايا على قناة اميرة والكروشيه. يا رب تكونوا كلكم بخير وصحة باذن الله. في فيديو النهاردة ان شاء الله هننفذ مع بعض مفرش كروشيه وفي نفس الوقت كوستر للاطباق. المفرش شكله مستطيل زي ما انت شايفة وفي النص قلب عطيله شكل جميل. انا هنا اشتغلت المفرش، اشتغلت اللون الغامق بخيط تقليد لخيط اليس ديفا بلس، اما اللون الفاتح فاشتغلته برضو بخيط تقليد لخيط اليس كوتون جولد، خيط تقليد اسمه باريس. كمية الخيط اللي اخدها المفرش اخد حوالي 54 جرام في اللونين، تمام. وطول المفرش 29 سنتي والعرض 24. مقاس الابرة اللي اشتغلت بيها 2، وانت ممكن تشتغلي مقاس ابرة اكبر فهيكبر معاكي اكتر، وبرضه لو اشتغلتي بخيوط سميكة المقاس هيكبر معاكي. ودلوقتي يلا بينا نبدأ مع بعض ان شاء الله في تنفيذ المفرش. وقبل ما نبدأ لو انت لسه جديدة معايا في القناة ما تنسيش تشتركي في القناة وتفعلي الجرس وتقولي لي رأيك في الشرح بتاعي. يلا نبدأ على بركة الله. نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجة بنبدأ بعمل عقدة البداية وبتشتغلي 37 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7، هتكمليهم 37 سلسلة ونرجع نكمل. بعد ما بتكمليهم 37 سلسلة بنبدأ في السطر الأول. بداية السطر هتاخدي لفة على الإبرة وبتسيبي أول 6 سلاسل، 1 2 3 4 5 6، وعلى سابع سلسلة بتشتغلي عمود بلف. يبقى احنا كده سيبنا أول 6 سلاسل وعلى السبعة اشتغلنا عمود. على السلسلة اللي بعدها بتشتغلي تاني عمود، على السلسلة اللي بعدها تالت عمود. كده اشتغلنا 3 أعمدة بلف، سلسلتين وبتسيبي تحت سلسلتين، 1 2، وابتداء من على السلسلة رقم 3 بتشتغلي 3 أعمدة على كل سلسلة عمود، عمود على أول سلسلة، عمود على السلسلة اللي بعدها، وكده ده تالت عمود. بعد ما بتشتغلي 3 أعمدة بتشتغلي سلسلتين وبتسيبي تحت سلسلتين، 1 2، وبتكرري ابتداء من التالتة بتشتغلي 3 أعمدة على كل سلسلة عمود، 1 2 3، وسلسلتين، وتكرري تسيبي سلسلتين وتشتغلي 3 أعمدة على كل سلسلة عمود، وبعد ال3 أعمدة سلسلتين. هتكرري كده وفي آخر السطر هيبقى عندك 3 سلاسل مش هتشتغلي عليهم. بعد ما كررتي بقى عندك في السطر 6 من ال3 أعمدة، 1 2 3 4 5 6، بين كل 3 أعمدة واللي بعدهم سلسلتين. آخر السطر هتشتغلي سلسلتين وعندنا 3 سلاسل، هتسيبي أول سلسلة والتانية وجوه تالت سلسلة اللي هي آخر سلسلة بتشتغلي عمود. ده كده شكل السطر الأول. السطر التاني بدايته هترتفعي سلسلتين باعتبارهم عمود وبتلفي الشغل وبتدخلي جوه السلسلتين تشتغلي عمودين، 1 2، فكده يعتبر في أول السطر اشتغلتي 3 أعمدة، سلسلتين وتدخلي جوه السلسلتين اللي بعدهم. احنا عندنا هنا الشغل هيبقى جوه السلسلتين، هتشتغلي جوه السلسلتين 3 أعمدة، 1 2 3، سلسلتين جوه السلسلتين اللي بعدهم 3 أعمدة، 1 2 3، وسلسلتين. كده أول سطر عندنا 1 2 3، 3 من ال3 أعمدة ما بين كل 3 أعمدة واللي بعدهم سلسلتين. هنبدأ نشتغل في أول سطر من القلب، وأول سطر من القلب هيبقى 4 أعمدة، فهتدخلي جوه السلسلتين تشتغلي 4 أعمدة، 1 2 3 4. هما ال4 أعمدة بس اللي هيبقوا في السطر عبارة عن 4 أعمدة عشان ده القلب في نص الشغل بالظبط. هتشتغلي بعد ما اشتغلتي ال4 أعمدة بتشتغلي سلسلتين وبتدخلي جوه السلسلتين تشتغلي 3 أعمدة، سلسلتين جوه السلسلتين اللي بعدهم 3 أعمدة، 1 2 3، سلسلتين، وفي آخر السطر هتدخلي جوه السلاسل تشتغلي عمودين، 1 2، والعمود التالت بتعدي من تحت كده 4 سلاسل، 1 2 3، وجوه رابع سلسلة بتشتغلي العمود التالت.
فاحنا كده من قبل الاربع اعمدة عندنا 3 من التلات اعمدة، ما بين كل 3 واللي بعدهم سلسلتين، وبعد الاربع اعمدة اللي هو القلب عندنا برضو 3 من التلات اعمدة، ما بين كل 3 واللي بعدهم سلسلتين. السطر التالت بدايته بترتفعي 4 سلاسل. اول سلسلة بتعلي ايدك فيها وبتشتغلي التانية، ودول كده بنعتبرهم عمود. السلسلة التالتة والرابعة فرق ما بين العمود والاعمدة اللي بعده. بتلف الشغل وبتدخلي جوه السلسلتين، تشتغلي 3 اعمدة، 1 2 3، سلسلتين، جوه السلسلتين اللي بعدهم بتشتغلي 3 اعمدة، 1 2 3، وسلسلتين. احنا عندنا الاربع اعمدة دول هما القلب، والسلسلتين اللي قبلهم والسلسلتين اللي بعدهم، فهنشتغلوا جوه السلسلتين اللي قبل الاربع اعمدة عمودين، 1 2، وعلى كل عمود من الاربعة بتشتغلي عمود، 1 2 3 4. كده بقى عندنا 6 أعمدة. اشتغلنا عمودين جوه السلسلتين و4 على كل عمود عمود. جوه السلسلتين اللي بعد القلب اللي هم بعد الأربع أعمدة بتشتغلي عمودين، فكده تاني سطر عندنا من القلب عبارة عن 8 أعمدة، سلسلتين. تمام. بعد ال8 أعمدة سلسلتين بتدخلي جوه السلسلتين تشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3، سلسلتين، والسلسلتين اللي بعدهم 3 أعمدة، 1 2 3، وفي آخر السطر بتشتغلي سلسلتين، وزي ما كان عندنا في أول السطر يعتبر عمود سلسلتين، في آخره سلسلتين عمود، فهتسيبي العمودين وبتدخلي على تاني سلسلة، سلاسل الارتفاع اللي بنعتبرهم عمود بتشتغلي عليها عمود. ده كده شكل السطر التالت وهو السطر التاني من القلب. السطر الرابع بدايته بترتفعي سلسلتين باعتبارهم عمود، وهتلفي الشغل وجوه السلسلتين بتشتغلي عمودين، 1 2. فاحنا كده في اول السطر عندنا 3 اعمدة، سلسلتين، تدخلي جوه السلسلتين اللي بعدهم تشتغلي 3 اعمدة، 1 2 3، سلسلتين، وهنبدأ نشتغل في القلب. كده قبل القلب عندنا 2 من الثلاث أعمدة ما بينهم سلسلتين. تمام. بعد السلسلتين هنا هيزيد عدد الأعمدة وهيبقوا 12. هتدخلي جوه السلسلتين تشتغلي عمودين، على كل عمود من 8 بتشتغلي عمود، فكده بقى عندنا 3 أعمدة، 4 5 6 7 8 9 10. اشتغلنا عمودين جوه السلسلتين و8 أعمدة على كل عمود عمود، فكده زادوا بقوا 10. جوه السلسلتين اللي بعد القلب بتشتغلي عمودين، فكده بقى عدد الأعمدة عندنا 12 عمود، وده كده تالت سطر في القلب عبارة عن 12 عمود. هتشتغلي سلسلتين، واحنا اللي بنشتغله في اول السطر بيتكرر هو معانا في اخر السطر بس معكوس، يعني هنشتغل السلسلتين وبعدين ال3 أعمدة واول سلسلتين وسلسلتين 3 أعمدة، وهنا 3 أعمدة هنشتغل عمودين جوه السلاسل، والعمود الثالث بتشتغليه على تاني سلسلة من سلاسل الارتفاع. ده كده شكل السطر الرابع، وده كده تالت سطر معانا في القلب. السطر الخامس بدايته بترتفعي 4 سلاسل، سلسلتين عمود وسلسلتين فرق ما بين العمود واللي بعده، بتلفي الشغل، وجوه اول سلسلتين هتشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3، سلسلتين، وهندخل بقى هنا نكمل السطر الرابع من القلب، فهنشتغل جوه السلسلتين عمودين. السطر الرابع من القلب هيبقى عندنا فيه 16 عمود، هتشتغلي جوه السلسلتين عمودين، وعلى كل عمود من ال12 بتشتغلي عمود، 1 2، هتكمليهم كده على كل عمود عمود لحد ما توصلي لاخر عمود هتشتغلي عليه عمود، وهنيجي نكمل. بعد ما اشتغلتي على كل عمود من ال12 عمود واشتغلنا في الاول عمودين، فكده عندنا 14 عمود.
جوه السلسلتين بتشتغلي عمودين، 1 2. فكده في السطر الرابع من القلب عندنا 16 عمود. بعد القلب بتشتغلي سلسلتين وتدخلي جوه اول سلسلتين تشتغلي 3 اعمدة، وفي اخر السطر هيبقى عندك سلسلتين وهتشتغلي عمود على تاني سلسلة من سلاسل الارتفاع اللي بنعتبرهم عمود. فكده في اول السطر عندنا عمود سلسلتين وفي اخره سلسلتين عمود، وده كده شكل السطر الخامس، وده السطر الرابع من القلب. السطر السادس بدايته بترتفعي سلسلتين باعتبارهم عمود، 1 2، وتلفي الشغل وتدخلي جوه اول سلسلتين تشتغلي عمودين، 1 2. فكده في اول السطر عندنا 3 اعمدة. بعد ال3 اعمدة هتشتغلي سلسلتين، وهنا هتسيبي اول عمود والتاني، وعلى التالت بتشتغلي عمود، سلسلتين، وبنروح على 16 عمود بنشتغل على كل عمود منهم عمود. تشتغلي كده على اول عمود عمود، وعلى التاني عمود، على التالت عمود، وهتكرري كده على كل عمود عمود لحد العمود ال16، فهيبقى عندك 16 عمود. بعد ما اشتغلتي على كل عمود عمود فكده السطر الخامس من القلب عندنا فيه 16 عمود اشتغلناهم على كل عمود عمود. هتشتغلي بعد كده سلسلتين، وهتسيبي السلسلتين وعلى اول عمود يقابلك هتشتغلي عمود زي ما اشتغلنا هنا على العمود التالت اللي قبل القلب. هنا اشتغلنا بعد السلسلتين على العمود الاول من التالت. بعد كده بتشتغلي سلسلتين وبتدخلي جوه السلاسل تشتغلي عمودين، وعلى العمود، على العمود اللي هو يعتبر بقى ده عمود عندنا، فاحنا هنشتغل على تاني سلسلة من سلاسل الارتفاع عمود. فكده عندنا في اخر السطر 3 اعمدة وفي اوله 3 اعمدة، وده كده شكل السطر السادس والخامس من القلب. هنشتغل السطر السابع بدايته هترتفعي سلسلتين باعتبارهم عمود وبعدهم سلسلتين اللي هما الفرق ما بين العمود والعمود اللي بعده، وبتلفي الشغل وبتدخلي جوه السلسلتين تشتغلي عمودين، 1 2، وعلى العمود بتشتغلي عمود. فكده احنا بقى عندنا في اول السطر يعتبر عمود سلسلتين 3 اعمدة. هتشتغلي بعد ال3 اعمدة سلسلتين، واحنا تحت عندنا 16 عمود. هنشتغل على اول 7 اعمدة على كل عمود عمود، 1 2 3 4 5 6 7. كده اشتغلنا 7 اعمدة على كل عمود عمود، سلسلتين وبتسيبي تحت عمودين، 1 2، وابتداء من التالت هيبقى عندك 7 اعمدة هتشتغلي على كل عمود منهم عمود، عمود 2 3 4 5 6 7. وده كده شكل السطر السادس من القلب. هتشتغلي بعد كده سلسلتين وهنشتغل 3 أعمدة. أول عمود منهم بتشتغليه على العمود، جوه السلسلتين عمودين، يبقى كده بقى عندنا 3 أعمدة. بعد 3 أعمدة سلسلتين وبنشتغل عمود على تالت عمود اللي هو ارتفاع السلسلتين، فبتدخلي على تاني سلسلة تشتغلي عليها العمود. ده كده شكل السطر. السطر الثامن بدايته بترتفعي سلسلتين باعتبارهم عمود وبتلفي الشغل وبتدخلي جوه السلسلتين تشتغلي عمودين، 1 2. كده اشتغلنا في اول السطر 3 أعمدة، سلسلتين، جوه السلسلتين بتشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3، سلسلتين، وعندنا هنا 7 أعمدة. هتسيبي اول عمود والتاني، وعلى التالت هتشتغلي عمود وهنكملهم 3. هنشتغل على كل عمود عمود كده، ده تاني عمود وده التالت، واخر عمودين من ال7 ما بنشتغلش عليهم. هتشتغلي سلسلتين. ده كده السطر السابع معانا من القلب.
بعد كده بتدخلي جوه السلسلتين تشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3 سلسلتين، وعندنا 7 أعمدة. هنسيب أول عمود والتاني وابتداء من التالت هنشتغل 3 أعمدة على كل عمود عمود. وآخر عمودين مش بنشتغل عليه. هتشتغلي سلسلتين وتدخلي جوه السلسلتين تشتغلي 3 أعمدة. يعني زي ما انت شايفة كده السطر كله ماشي معانا 3 أعمدة سلسلتين سلسلتين، وفي آخر السطر هنشتغل 3 أعمدة. جوه السلاسل بتشتغلي عمودين، وعلى تاني سلسلة بتشتغلي عمود. ده كده شكل السطر السابع من القلب، وزي ما انت شايفة رسمة القلب بينت معانا. واحنا هنا في السطر عندنا 1 2 3 4 5 6 7 من ال3 أعمدة ما بين كل 3 واللي بعدهم سلسلتين. السطر التاسع وده آخر سطر معانا في الجزء ده، وبعد كده بقى هنشتغل في الدير. تمام، فهترتفعي سلسلتين باعتبارهم عمود وتشتغلي سلسلتين اللي هما الفرق ما بين العمود وما بين ال3 أعمدة. هتدخلي جوه أول سلسلتين تشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3 سلسلتين، واحنا كده القلب ده خلاص معانا خلاص. تمام، جوه السلاسل اللي بعدهم بتشتغلي 3 أعمدة وسلسلتين. تمام، هتشتغلي السطر كله عبارة عن 3 أعمدة جوه السلسلتين وبعدهم سلسلتين، 3 أعمدة جوه السلسلتين وبعدهم سلسلتين لحد ما تشتغلي آخر 3 أعمدة. بعد ما قررتي يبقى عندك من ال3 أعمدة 1 2 3 4 5 6. آخر السطر هيبقى عندك سلسلتين وبتشتغلي عمود على تاني سلسلة من سلاسل الارتفاع. تمام، ده كده شكل السطر عندنا زي ما انت شايفة رسمة القلب بينت معانا. احنا كده وصلنا للآخر، كنا شغالين السطور رايح جاي. ابتداء من السطر الجاي هنشتغل دوران. فهنا هتاخدي لفة على الإبرة وتسحبي الخيط وبتقصي. بتثبتي اللفة وبعد كده بقى هنقفل الخيط. ده كده شكل الجزء اللي اشتغلناه. الخيط ده هناخده معانا نقفله تحت الشغل واحنا شغالين. احنا الجزء ده عندنا مستطيل زي ما انت شايفة كده. الجزء ده هو الطول، اما الجزء ده كده هو العرض. هنبدأ السطر من اول السلاسل اللي كانت معانا في اول السطر الاخير. اول حاجة بتعملي عقدة البداية وهتركبيها جوه السلاسل. هتسحبي الخيط وتشتغلي سلسلة وترجعي تشتغلي سلسلة، والسلسلتين دول بنعتبرهم اول عمود. احنا كده هنبدأ بالزاوية بتاعة المستطيل. كده يعتبر اشتغلنا اول عمود. هتدخلي وتشتغلي تاني عمود. تمام، فاحنا كده اشتغلنا اول عمودين في الزاوية، وبتبقي واخدة معاكي الخيط تحت الشغل عشان تقفلي بالمرة. هتشتغلي سلسلتين وتدخلي تاني تشتغلي عمودين، 1 2 سلسلتين وتشتغلي عمودين. كده احنا اشتغلنا 3 من العمودين، 1 2 3 ما بين كل عمودين واللي بعدهم سلسلتين، فعندنا 2 من السلسلتين، ودي الزاوية معانا في المفرش. تمام، وبتتكرر معانا في السطر 4 مرات. بعد كده بتقصي الخيط اللي كنتي واخداه تحت الشغل. لا انا قصيته خلاص. هتشتغلي سلسلتين وتدخلي جوه اول سلسلتين يقابلوكي تشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3 سلسلتين، 3 أعمدة جوه السلسلتين اللي بعده. سلسلتين وبتكرري بتشتغلي جوه كل سلسلتين 3 أعمدة. تمام، اخر سلاسل انا هاجي اشتغلها معاكي. كده من بعد الزاوية اشتغلنا 5 من ال3 أعمدة، 1 2 3 4 5 ما بين كل 3 واللي بعدهم سلسلتين. هتشتغلي السلسلتين واحنا كده وصلنا لاخر السطر، فهنشتغل الزاوية التانية. هتشتغلي عمودين، 1 2 وسلسلتين،
تاخدي بقى هنا بقى الخيط معاكي تحت الشغل عشان تقفلي بالمرة. هتشتغلي عمودين، 1 2 وسلسلتين، تشتغلي تالت عمودين، 1 2. فاحنا كده الزاوية التانية عندنا هي نفسها الزاوية الأولى، 1 2 3 3 من العمودين و2 من السلسلتين. هتقصي برضو الخيط اللي كنت واخداه تحت الشغل. انا كده قصيت الخيط اللي كنت واخداه تحت الشغل. بعد كده هنشتغل في العرض، فهتشتغلي سلسلتين وهتدخلي جوه اول فراغ يقابلك ده، كده فراغ بقى هنا هتلاقيه مرة عمود ومرة ارتفاع السلسلتين، فهتشتغلي كده 3 أعمدة، سلسلتين 3 أعمدة، سلسلتين و3 أعمدة، سلسلتين. وهيبقى عندنا اخر السطر هنشتغل فيه الزاوية. فانت هنا عندك في الطول ما بين الزاوية والزاوية 5 من ال3 أعمدة، اما هنا في العرض ده كده الطول تمام. عندك بقى في العرض 1 2 3 3 من ال3 أعمدة. هنشتغل بقى في الزاوية رقم 3، والزاوية رقم 3 بيبدأ معاكي التكرار زي ما اشتغلنا كده من أول السطر لحد الجزء ده، يعني ده كده الجزء وبيتكرر معانا هو المرة التانية. فهتدخلي كده جوه السلاسل تشتغلي 3 من العمودين، ما بين كل عمودين واللي بعدهم سلسلتين كده 1. تاخدي بقى معاكي الخيط اللي كنا بادئين بيه تحت الشغل كده، تاني عمودين سلسلتين وتالت عمودين وسلسلتين. دي كده الزاوية التالتة معانا في السطر. بعد كده برضو بتظبطي الخيط كده عشان ما يبقاش باين وبتقصي. ده كده الجزء اللي اشتغلناه، ده كده الطول بتاع المفرش، وده كده العرض. زي ما انت شايفه عدد الاعمده هنا اللي ما بين الزاويه واللي بعدها اكتر من الجزء اللي هو العرض تمام. هتكرري بقى نفس اللي اشتغلناه في الجزء في الجنب الاول ده هو في الجنب التاني. هتشتغلي بعد السلسلتين تدخلي جوه السلاسل تشتغلي 3 اعمده، سلسلتين، تدخلي جوه السلسله اللي بعدها 3 اعمده وسلسلتين، ولما توصلي للزاويه اللي هو الدوران ده تمام بتشتغلي جواه 3 من التلاتة من العمودين، ما بين كل عمودين واللي بعدهم سلسلتين، وبتكرري بقى بنفس الطريقه. هتكرري كده الجزء ده لحد اخر السطر. ده كده شكل السطر الاول، وزي ما انت شايفه اللي اشتغلناه في الجنب الاول هو كررناه في الجنب التاني. عندنا في الطول بتاع المفرش 1 2 3 4 5 من التلات أعمدة، وهنا عندنا 3 1 2 3 في العرض. نفس الكلام في الجنب التاني 1 2 3 4 5 في الطول، 1 2 3 في العرض. بعد ما وصلتي لآخر السطر واشتغلتي آخر سلسلتين بتقفلي بمنزلقة على تاني سلسلة من سلاسل الارتفاع. ودلوقتي هنشتغل السطر التاني تمام. السطر التاني في الداير اول حاجه هترتفعي سلسلتين باعتبارهم عمود اشتغلناه على اول عمود. على العمود التاني بتشتغلي عمودين، يعني بنزود على العمود التاني كده بقى عندنا 3 اعمده. بعد ال3 اعمده بتشتغلي سلسلتين، وعندنا تاني 3 اعمده تاني عمودين بتشتغلي بنفس الطريقه. على اول عمود عمود، وعلى تاني عمود عمودين، 1 2 بقى عندنا 3 اعمده، سلسلتين، تالت عمودين هنشتغل على اول عمود عمود، وعلى التاني عمودين، 1 2. فكده بقى عندنا الزاوية عبارة عن 3 من التلات أعمدة، 1 2 3 ما بين كل 3 أعمدة واللي بعدهم سلسلتين، فعندنا 2 من السلسلتين. بعد ما اشتغلتي الزاوية بتشتغلي سلسلتين، وعلى التلات أعمدة رقم 1 على أول عمود منهم بتشتغلي عمود واحد بس. يبقى احنا كده اشتغلنا سلسلتين، عمود على أول عمود من التالت، سلسلتين، وبتدخلي جوه السلسلتين تشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3 سلسلتين
جوه السلسلتين اللي بعدهم 3 أعمدة، 1 2 3. سلسلتين جوه السلسلتين اللي بعدهم 3 أعمدة، 1 2 3. 3 أعمدة، 1 2 3. سلسلتين، واحنا كده وصلنا لاخر 3 أعمدة. تمام، وصلنا كده اهو لاخر 3 أعمدة. هتشتغلي على اخر عمود اللي هو رقم 3 بتشتغلي عليه عمود. فاحنا كده بقى عندنا من بعد الزاوية سلسلتين، عمود على اول عمود، وبعدين 1 2 3 4 من ال3 أعمدة، وفي اخر الجزء ده اللي هو الجزء اللي هو الطول عندنا سلسلتين، عمود على تالت عمود. ده كده الشكل عندك. تمام، بعد كده بتشتغلي سلسلتين ونشتغل في الزاوية رقم 2. على اول عمودين بتشتغلي 3 أعمدة، عمود على الاول وعمودين على التاني، سلسلتين. على تاني عمودين بتشتغلي 3 أعمدة، عمود على الاول وعمودين على التاني، سلسلتين. وعلى تالت عمودين بتشتغلي 3 أعمدة، عمود على الأول وعمودين على التاني. نفس الزاوية اللي اشتغلناها زي ما قلت لك بتتكرر معانا في السطر 4 مرات. في السطر التاني بقت عبارة عن 3 أعمدة، سلسلتين، ال3 أعمدة متكررين 3 مرات والسلسلتين متكررين مرتين. جينا للعرض، فهتشتغلي سلسلتين، وعندنا أول 3 أعمدة هنشتغل على أول عمود منهم عمود، سلسلتين، وبتدخلي جوه أول سلسلتين تشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3. سلسلتين جوه تاني سلسلتين يقابلوكي بتشتغلي 3 أعمدة وسلسلتين. كده بقى عندنا 3 أعمدة، بنسيب أول عمود والتاني، وعلى التالت بتشتغلي عمود وبعده سلسلتين. وده كده العرض عندنا بقى أوله عمود سلسلتين وآخره سلسلتين عمود، وفي النص عندك 2 بس من ال3 أعمدة ما بينهم سلسلتين، يعني قال له 3 أعمدة، قال له واحدة من ال3 أعمدة تحت. بنبدأ بقى نكرر نفس اللي اشتغلناه في الجنب الأول، بتكرريه هو في الجنب التاني. فبتشتغلي الزاوية الأولى في الجنب التاني اللي هي التالتة عندنا، وسلسلتين، 3 أعمدة، سلسلتين، 3 أعمدة، سلسلتين. دي كده الزاوية رقم 3. الجزء بقى اللي هو الطول عندنا بدايته بتشتغلي عمود على أول عمود من ال3 وسلسلتين، وبتكرري بقى جوه السلسلتين بتشتغلي 3 أعمدة وبتكرري، وبعد ما تشتغلي 3 أعمدة بعد كده بتشتغلي سلسلتين، واخر 3 أعمدة بتشتغلي على تالت عمود عمود وبعده سلسلتين وبتكرري. هتكرري كده لحد اخر السطر. بعد ما كررتي اللي اشتغلناه في الجنب الاول هو في الجنب التاني، في الاخر هيبقى عندك عمود على تالت عمود وبعده سلسلتين. هتقفلي بمنزلقة على تاني سلسلة. السطر التالت بدايته بترتفعي سلسلتين باعتبارهم عمود اشتغلناه على اول عمود، على تاني عمود بتشتغلي عمود، على التالت بتزودي وبتشتغلي عمودين، 1 2. فكده الجزء زاد وبقى 4 أعمدة، سلسلتين، 4 أعمدة. على أول عمودين بتشتغلي على كل عمود عمود، 1 2. على التالت بتشتغلي عمودين، 1 2. يبقى احنا كده على أول عمود اشتغلنا عمود، وعلى التاني عمود، وعلى التالت عمودين، سلسلتين. على تالت 3 أعمدة بتشتغلي على أول عمودين، على كل عمود عمود، وعلى التالت عمودين.
فكده زائد عدد الأعمدة في الزاوية، وبقت الزاوية عبارة عن 3 من الأربع أعمدة ما بين كل 4 واللي بعدهم سلسلتين. بعد كده بتشتغلي سلسلتين ونروح على الطول بتاع المستطيل. تمام، هتشتغلي على أول عمود اللي هو اللي لوحده ده، بتشتغلي عليه عمود، جوه السلسلتين عمودين، 1 2. فكده بقى عندك 3 أعمدة، سلسلتين وتروحي على السلسلتين اللي بعدهم تشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3، سلسلتين 3 أعمدة جوه السلسلتين، سلسلتين 3 أعمدة، سلسلتين، وفي الآخر هيبقى عندك سلسلتين عمود. هتدخلي جوه السلسلتين تشتغلي عمودين، 1 2، وعلى العمود بتشتغلي عمود. يبقى في أول السطر وفي آخره اشتغلنا على العمود وجوه السلسلتين عمودين. فكده برضو عندنا 1 2 3 4 5 من ال3 أعمدة زي أول سطر، بس اشتغلناها بشكل مختلف زي ما شفتي كده. هتشتغلي بعد كده سلسلتين ونشتغل في الزاوية التانية. هتشتغلي على أول عمود عمود، وعلى التاني عمود، وعلى التالت عمودين، 1 2. كده بقوا 4 سلسلتين على أول عمود، بتشتغلي عمود، وعلى التاني عمود، وعلى التالت عمودين، دول تاني 4 أعمدة، سلسلتين، وبتشتغلي تالت 4 أعمدة على أول عمودين، على كل عمود عمود، وعلى العمود التالت عمودين، 1 2. فكده بقى عندنا في الزاوية 1 2 3 من ال4 أعمدة و2 من السلسلتين. كده اشتغلنا الزاوية التانية. هنشتغل في العرض بتاع المفرش، فهتشتغلي سلسلتين، وعلى العمود بتشتغلي عمود، جوه السلسلتين عمودين، 1 2. كده اشتغلنا 3 أعمدة، سلسلتين، وتدخلي جوه السلسلتين تشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3، سلسلتين، وهيبقى بقى عندك سلسلتين عمود، بتدخلي جوه السلسلتين تشتغلي عمودين، 1 2، والعمود التالت بتشتغليه على العمود. فكده بقى عندنا في العرض 1 2 3 3 من ال3 أعمدة زي السطر الأول. بتشتغلي سلسلتين ويبدأ معاكي التكرار. التكرار بدايته ان انت بتشتغلي 4 أعمدة، على أول عمود عمود، وعلى التاني عمود، وعلى التالت عمودين وسلسلتين، وتشتغلي بقى بنفس الطريقة دي. كده الزاوية عندنا. فلما بتكرري من أول الزاوية الأولى، تمام، لحد ما بتشتغلي السلسلتين اللي بعد ال3 أعمدة في العرض. هتكرري كده ونرجع نكمل. آخر السطر بعد ما كررتي واشتغلتي ال3 أعمدة سلسلتين، بتقفلي بمنزلقة على تاني سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر الرابع بدايته بترتفعي سلسلتين، 1 2، وهنشتغل هنا عدد الأعمدة هيزيد وهيبقوا 5، فهتشتغلي على تاني عمود عمود، وعلى التالت عمود، وعلى الرابع عمود بتزودي وتشتغلي عمودين، 1 2. كده زاد عدد الأعمدة وبقوا 5. سلسلتين 5 أعمدة على أول 3 أعمدة على كل عمود عمود، 1 2 3، وعلى الخامس عمودين، 1 2، سلسلتين 5 أعمدة على أول 3 أعمدة على كل عمود عمود، 1 2 3، وعلى الرابع عمودين. فكده الزاوية عندنا زاد فيها عدد الأعمدة، بقى عبارة عن 5 أعمدة مكررين 3 مرات، ما بين كل 5 واللي بعدهم سلسلتين، والسلسلتين مكررين مرتين. بعد كده بتشتغلي سلسلتين وبنشتغل في طول المفرش. هتشتغلي على أول عمود عمود، على أول عمود من ال3 بتشتغلي عمود زي السطر اهو، تمام، وبعده سلسلتين، تدخلي جوه السلسلتين تشتغلي 3 أعمدة، 1
2 3 سلسلتين 3 أعمدة جوه السلسلتين، سلسلتين 3 أعمدة جوه السلسلتين، سلسلتين 3 أعمدة جوه السلسلتين. فاحنا كده من بعد ما اشتغلنا العمود سلسلتين عندنا 4 من ال3 أعمدة، ما بين كل 3 واللي بعدهم سلسلتين. هتشتغلي سلسلتين وبتسيبي أول عمود والتاني، وعلى التالت بتشتغلي عمود وبعده سلسلتين. تمام، ده كده الشكل عندي. هنشتغل الزاوية التانية بنفس الطريقة، فهتشتغلي 5 أعمدة على أول 3 أعمدة، بتشتغلي على كل عمود عمود. على العمود الرابع بتشتغلي عمودين، فكده بقوا 5 سلسلتين 5 أعمدة، 1 2 3 وعلى الرابع عمودين، فكده 4 5 وسلسلتين. تشتغلي تالت 5 أعمدة، 3 أعمدة على أول 3 أعمدة على كل عمود عمود، وعلى العمود الرابع عمودين، فكده بيزيدوا معانا وبيبقوا 5. دي كده الزاوية التانية نفس الزاوية الأولى. بعد كده بقى بنلف ونشتغل في العرض بتاع المفرش، فبتشتغلي سلسلتين وعلى أول عمود من ال3 بتشتغلي عمود وسلسلتين، تدخلي جوه السلسلتين تشتغلي 3 أعمدة، سلسلتين جوه السلسلتين اللي بعدهم 3 أعمدة. فاحنا كده من بعد العمود سلسلتين عندنا 2 من ال3 أعمدة ومنهم سلسلتين. تشتغلي سلسلتين وبتسيبي أول عمود والتاني، وعلى التالت بتشتغلي عمود، فكده أول الجزء عندنا فيه عمود سلسلتين وآخره سلسلتين عمود. بعد كده بتشتغلي سلسلتين ويبدأ معاكي التكرار، بتكرري نفس اللي اشتغلناه في الجنب الأول. فبتشتغلي 5 أعمدة على كل عمود عمود، وعلى العمود الرابع بتشتغلي عمودين، وبتكرري كده من أول الزاوية الأولى لحد الآخر، لحد الجزء ده كده، وبكده هنيجي نقفل مع بعض السطر. بعد ما كررتي ووصلتي لآخر السطر واشتغلتي العمود والسلسلتين، بتقفلي بمنزلقة على تاني سلسلة. السطر الخامس بدايته بترتفعي سلسلتين باعتبارهم عمود اشتغلناه على أول عمود، وهتشتغلي على أول 3 أعمدة لكل عمود عمود، 1 2 3. فكده يعتبر اشتغلنا 4 أعمدة على أول 4 أعمدة. على العمود الخامس بنزود وبنشتغل عمودين، 1 2. كده اشتغلنا أول 2 4 6 أعمدة، أول 6 أعمدة 1 2، وبتشتغلي 6 أعمدة، عمود على أول عمود، عمود على التاني، عمود على التالت، عمود على الرابع، وعمودين على الخامس، 1 2 سلسلتين تالت 5 أعمدة هنشتغل عليهم 6 أعمدة على أول 4 أعمدة على كل عمود عمود، 1 2 3 4 وعمودين على العمود الخامس، فكده هيزيدوا يبقوا 6. يبقى هنا الجزء زاد معانا وبقى عبارة عن 3 من ال6 أعمدة، 1 2 3، ما بين كل 3 واللي بعدهم سلسلتين. هتشتغلي بعد كده سلسلتين ونشتغل في الطول بتاع المفرش، فهتشتغلي على أول عمود يقابلك عمود، جوه السلسلتين عمودين، 1 2، فكده دول أول 3 أعمدة معايا، سلسلتين 3 أعمدة، 1 2 3 سلسلتين 3 أعمدة، سلسلتين 3 أعمدة،
وسلسلتين، وكده وصلنا للاخر. عندنا سلسلتين عمود، هتشتغلي جوه السلسلتين عمودين وعلى العمود عمود، كده بقى عندنا 3 اعمده. فاحنا كده بقى عندنا في الطول 1 2 3 4 5 5 من ال3 اعمده، بين كل 3 واللي بعدهم سلسلتين. هنشتغل بعد كده سلسلتين ونشتغل في الزاويه التانية. هنشتغل 6 اعمده، 1 2 3 4 وعلى العمود الاخير عمودين، فكده 5 6 سلسلتين وتشتغلي 6 اعمده، 1 2 3 4 5 6. على اخر عمود بنشتغل عمودين، سلسلتين 6 اعمده. نفس الزاويه الاولى بتتكرر معانا 4 مرات. كده ده تاني عمود، 3 4 5 6. بعد كده هنشتغل في العرض بتاع المفرش، فبتشتغلي سلسلتين تمام، وعلى اول عمود اللي هو لوحده بتشتغلي عمود جوه السلسلتين عمودين. كده بقى عندنا اول 3 اعمده، سلسلتين تاني 3 اعمده، سلسلتين تالت 3 اعمده. بنشتغل جوه السلسلتين عمودين وعلى العمود عمود. كده بقى عندنا في العرض 3 1 2 3 من ال3 اعمده، ما بين كل 3 واللي بعدهم سلسلتين، وبتشتغلي السلسلتين وتبداي تكرري بقى، بتشتغلي الزاويه بنفس الطريقه اللي اشتغلنا بيها زاويتين. هتكرري الجزء ده كده مره كمان. بعد ما كررتي وصلتي لاخر السطر، ده كده الشكل عام. اخر السطر بعد ال3 اعمده بتشتغلي سلسلتين، 1 2. احنا كده اشتغلنا بالطريقه اللي انت شايفاها، فده كده الشكل عندك. السطر الجاي هيمشي معانا كله عباره عن اعمده. انا هشتغل معاكي الزاويه، والزاويه بتتكرر معاكي بنفس الطريقه اللي هشتغلها معاكي 4 مرات، وهشتغل معاكي جزء، والجزء ده هيفضل برضو يتكرر معاكي، ومع الشرح هيبان لك انا قصدي ايه. تمام. اول حاجه احنا هنشتغل على اول 5 اعمده، على كل عمود عمود بترتفعي سلسلتين وتشتغلي، ده كده يعتبر تاني عمود، 3 4 5 6. كده اشتغلنا 2 4 5. على السادس بتشتغلي عمودين، 1 2. فاحنا كده زاد عدد الاعمده وبقوا 7. اشتغلنا على اول 5 اعمده، على كل عمود عمود، وعلى السادس عمودين. بعد كده بتدخلي جوه السلسلتين تشتغلي عمودين، يعني السطر كله هيمشي اعمده، جوه السلسلتين هتشتغلي عمودين. تمام. عندنا بعد كده 6 اعمده، هتشتغلي على اول 5 اعمده، على كل عمود عمود، 1 2 3 4 5. على السادس هتزودي وتشتغلي عمودين، 1 2. يعني اللي فرق احنا كده كده زودنا على كل جزء، زودنا على اخر عمود عمود، بس اللي فرق معانا ان احنا اشتغلنا جوه السلسلتين عمودين عشان السطر كله يمشي اعمده. بعد كده بتدخلي جوه السلسلتين تشتغلي عمودين. بعد كده بتشتغلي 7 اعمده، 1 2 3 4 5. وبتشتغلي على اخر عمود عمودين، فكده بقوا 7 اعمده. يبقى الزاويه عندك بقت ايه؟ بقت 7 اعمده وجوه السلسلتين عمودين، 7 اعمده جوه السلسلتين عمودين، 7 اعمده. بعد كده بقى الجزء ده واي جزء بالشكل ده، يعني الجزء ده وده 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 هيمشي معاكي ان جوه السلسلتين هنشتغل عمودين، وعلى كل عمود من 3 عمود، فكده جوه السلسلتين عمودين، على كل عمود من 3 عمود. بقى كله أعمدة جوه السلسلتين عمودين، 1 2. على كل عمود من 3 عمود، 1 2 3.
بتكرري كده بنفس الشكل اللي احنا اشتغلناه. جوه السلسلتين بتشتغلي عمودين، على كل عمود من التلاتة بتشتغلي عمود، وده بيتكرر معاكي على اي سلسلتين وعلى اي 3 اعمدة. عند الزاوية بتشتغلي بنفس الطريقة اللي اشتغلنا بيها الزاوية الاولى، فالسطر كله هيبقى عبارة عن اعمدة. هتكرري كده وهنيجي نقفل السطر مع بعض. بعد ما اشتغلتي السطر كله عبارة عن اعمدة، اخر السطر بعد ما اشتغلتي اخر عمودين بتسحبي الخيط وبتخلي حتة خيط صغيرة كده هنقفل بيها، وبعد كده بتقصي الخيط. بعد كده هتركبي الخيط في ابرة التقفيل، وهتدخلي على اول عمود في الظهر كده تحت اللفتين بتوع اول عمود، وتدخلي ما بين اللفتين بتوع اخر عمود. فكده النهاية عندك كل السطر شبه بعضه من فوق. بعد كده بقى بإبرة التقفيل بتنزلي تحت الأعمدة وبتقفلي الخيط كويس كده تحت الأعمدة، وبعد كده بتقصي. دلوقتي هنشتغل سطر، فهتغيري اللون، والسطر ده هنشتغله باللون اللي كنا بدأنا بيه المفروش. تمام. احنا هنا عندنا في اول السطر ارتفاع سلسلتين، هتسيبي ارتفاع سلسلتين وتدخلي كده تحت اللفتين بتوع اول عمود، تكوني عاملة عقدة البداية في اللون الجديد اللي هو كنا بادئين بيه، وتسحبي كده وترتفعي سلسلتين باعتبارهم عمود. تمام. احنا كده يعتبر اشتغلنا عمود على تاني عمود في السطر. هتاخدي معاكي الخيط تحت الشغل عشان تقفليه بالمرة، وهتشتغلي 4 أعمدة على كل عمود عمود. 1 كده، 2 3 4. يبقى احنا كده في اول السطر اشتغلنا 5 أعمدة، 1 2 3 4 5، وكنا واخدين الخيط معانا تحت الشغل. فبعد كده بقى بتقصي الخيط اللي كنت واخداه تحت الشغل. بعد ما اشتغلتي ال5 أعمدة هتشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3، وهتسيبي عمود 2، وابتداء من التالت بتشتغلي 5 أعمدة على كل عمود عمود. 1 2 3 4 5، 3 سلاسل، 1 2 3، وتسيبي عمود 2، وابتداء من التالت تشتغلي 5 أعمدة على كل عمود عمود. 1 2 3 4 5، 3 سلاسل، وتسيبي عمود 2، وابتداء من التالت تشتغلي 5 أعمدة على كل عمود عمود. كده 2 3 4 5. كده اشتغلنا 1 2 3 4 4 من ال5 أعمدة. المسافة اللي كنا بنسيبها بنسيب عمودين، فعندنا هنا سيبنا 1 2 3، كررنا 3 مرات بنسيب عمودين بس. أما في الجزء اللي هو الطول بنسيب 3 أعمدة. هتشتغلي كده 3 سلاسل، وتسيبي عمود 2 3، وعلى الرابع بتبدأي تشتغلي أول عمود من 5. يبقى احنا كده سيبنا 3 أعمدة، هنا كنا بنسيب 2. هتشتغلي كده تاني عمود 3 4 5، 3 سلاسل، وتسيبي 3 أعمدة، 1 2 3، وتشتغلي 5 أعمدة على كل عمود عمود. كده 2 3 4 5، 3 سلاسل، 1 2 3، وتسيبي 3 أعمدة، 1 2 3، وابتداء من الرابع بتشتغلي 5 أعمدة على كل عمود عمود. 1 2 3 4 5. تمام. يبقى احنا هنا سيبنا في الجزء اللي هو الجزء المستقيم ده اللي هو الطول بتاع المفرش، سيبنا 1 2 3، كانت المسافة فيهم 3 أعمدة، وبنشتغل على الربع. هنرجع تاني بقى في الجزء اللي هو فيه دوران ده، هنشتغل المسافة، هنسيب عمودين، فهتشتغلي 1 2 3، وتسيبي عمود 2، وتشتغلي 5 أعمدة. 1 2 3 4 5، 3 سلاسل، وتسيبي عمود 2، وتشتغلي 5 أعمدة. 1 2
3 4 5 3 سلاسل، 1 2 3 وتسيبي عمود 2 وابتداء من التالت تشتغلي 5 أعمدة على كل عمود 1 2 3 4 5. كده برضو سيبنا هنا 3 المسافة اللي كنا بنسيبها، بنسيب 2 عمود بس، 1 2 3. تمام. جينا هنا بقى للجزء اللي هو العرض، فهنسيب برضو 3 أعمدة، هتشتغلي 3 سلاسل وتسيبي عمود 2 3 وعلى الرابع تشتغلي ال5 أعمدة ابتداء من على العمود الرابع. تلات سلاسل وتسيبي 3 أعمدة، 1 2 3 وابتداء من على العمود الرابع تشتغلي 5 أعمدة، 1 2 3 4 5. 3 سلاسل، 1 2 3 وتسيبي عمودين، 1 2 وابتداء من التالت 1 2 3 وابتداء من الرابع بتشتغلي 5 أعمدة. كده 3 4 5. يعني احنا المسافات اللي بنسيبها بنسيب 3 مرة، بنسيب 3 من الفراغ اللي بيبقى عبارة بنسيبها منه عمودين، وهنا بنسيب 3 1 2 3 بنسيب فيهم 3 أعمدة. تمام. يبقى الدوران ده هو اللي بنسيب فيه 2. الخط المستقيم بنسيب فيه ال3 أعمدة ونشتغل على الرابع، في الدوران بنسيب عمودين ونشتغل على التالت، في المستقيم بنسيب 3 أعمدة ونشتغل على الرابع. جينا للدوران فهنسيب المسافة اللي هنسيبها عمودين 2، هتشتغلي في الأول 3 سلاسل، يعني ال5 أعمدة 3 سلاسل ثابتين، اللي بيتغير المسافة اللي بنسيبها، فهنسيب هنا عمودين 2 وهتشتغلي 5 أعمدة. كده 4 5. 3 سلاسل وتسيبي عمودين، 1 2 وابتداء من التالت 5 أعمدة، 1 2 3 4 5. 3 سلاسل وتسيبي عمودين وتشتغلي 1 2 3 4 5. هنا برضو في الدوران سيبنا العمودين، لما بنسيب عمودين كررناهم 3 مرات، 1 2 3، عشان كده المفرش العدد الأعمدة بقى يتظبط معانا ويطلع مظبوط، بتلتزمي بالعدد اللي احنا سيبناه. عشان كده انا اشتغلت معاكي السطر خطوة خطوة. جينا هنا بقى للجزء المستقيم اللي هو الطول بتاع المفرش. هنا بقى هنسيب 4 من ال3 أعمدة، يعني ال3 أعمدة المسافة اللي فيها 3 أعمدة هتتكرر معانا 4 مرات، فهتسيبي 1 2 3 وعلى الرابع بتشتغلي 5 أعمدة، 1 2 3 4 5. 5 أعمدة على كل عمود 3 سلاسل وبتسيبي 1 2 3 وعلى الرابع بتبدأي تشتغلي 5 أعمدة، 1 2 3 4 5. 3 سلاسل، 1 2 3 سيبنا 3 أعمدة وهنشتغل 5 أعمدة، 1 2 3 4 5. كده احنا سيبنا المسافة 1 2 3 3 مرات، كنا سايبين 3، هنكملهم الرابعة بقى، فهتسيبي تشتغلي 3 أعمدة هتشتغلي 3 سلاسل وتسيبي 3 أعمدة وتشتغلي ابتداء من الرابع 5 أعمدة. هنا بس اللي اتكرر معانا ان احنا بنسيب 3 أعمدة 4 مرات، 1 2 3 4. تمام. المسافة اللي بنسيبها 3 أعمدة اتكررت 4 مرات. هنرجع تاني نسيب عمودين 2، هتشتغلي 3 سلاسل وتسيبي عمودين، وعلى التالت تبدأي تشتغلي 5 أعمدة على كل عمود 1. كده 2 3
4 5 3 سلاسل وتسيبي عمودين، 1 2 وابتداء من التالت تشتغلي 5 أعمدة، 1 2 3 4 5 1 2 3 وتسيبي عمودين وتشتغلي 5 أعمدة، 1 2 3 4 5. يبقى احنا كده كررنا المسافة اللي بنسيبها عمودين كررناها 3 مرات. هنا كنا شغالين 1 2 3 بنسيب 3، هنا بقى بدأنا نسيب 2 1 2 3 3 مرات، هنرجع نسيب 4، فهتشتغلي 1 2 3 وتسيبي عمود 2 3 وعلى الربع تبدأي تشتغلي 5 أعمدة، 1 2 3 4 5 وتشتغلي 3 سلاسل وتسيبي 1 2 3 وعلى الربع تشتغلي 5 أعمدة، 1 2 3 4 5 3 سلاسل 1 2 3 وفي الآخر هيبقى عندك 3 أعمدة، عمود 2 3 هتدخلي بقى تقفلي على تاني سلسلة من سلاسل الارتفاع. فاحنا كده في الآخر سيبنا في الجزء المستقيم اللي هو العرض سيبنا المسافة 3 أعمدة متكررة 3 مرات، 1 2 3. تمام، ده كده الشكل عندنا، ده كده الشكل عندنا. تمام، السطر الجاي هنغير في اللون وهنشتغل باللون اللي كنا شغالين بيه في النص اللي هو عندي انا الابيض. احنا اللون ده هنقفل بيه المفرش، يعني هنشتغل بيه اخر سطر، فهتربطيه كده تمام وهتسيبيه موجود معانا عشان هناخده بعد كده معانا ونشتغل بيه بدل ما نقص ونرجع نركب تاني. هتعملي عقدة البداية في اللون الفاتح او اللون بقى اللي هو كان عندك في النص كده، وهتدخلي جوه اول 3 سلاسل. احنا كده ده اخر السطر عندنا، جوه اول 3 سلاسل هتدخلي كده على الطرف وتركبي عقدة البداية وتقفلي عليها كده، يعتبر اشتغلنا سلسلة وبعدين هتشتغلي السلسلة التانية، فكده يعتبر ارتفعنا سلسلتين ودول ارتفاع اول عمود. هتدخلي وتشتغلي 7 أعمدة، تبقي واخدة معاكي الخيط تحت الشغل عشان تقفليه بالمرة. احنا كده يعتبر اشتغلنا عمودين، اشتغلنا كده اول عمود من 7 كده، 2 3 4 5 6 7 وبارتفاع السلسلتين، فكده هيعتبر عندنا 8 أعمدة. ارتفاع السلسلتين أول عمود 1 2 3 4 5 6 7 8، اشتغلنا 7 أعمدة وارتفاع سلسلتين. هتشتغلي سلسلة وتروحي رايحة على ال3 سلاسل اللي بعدهم تشتغلي 8 أعمدة، 1 2 3 4 5 6 7 8. بعد ال8 أعمدة بتشتغلي سلسلة، هو ده اللي بيتكرر معاكي لحد آخر السطر. جوه كل واحدة من ال3 سلاسل بتشتغلي 8 أعمدة وبعدهم سلسلة. هتشتغلي كده 8 أعمدة، 1 2 3 4 5 6 7 8. بعد ما بتشتغلي 8 أعمدة بتشتغلي سلسلة وبتكرري 8 أعمدة سلسلة، 8 أعمدة وبعدهم سلسلة. هتكرري كده لحد آخر السطر. بعد ما كررتي وصلتي لآخر السطر واشتغلتي آخر سلسلة هتقفلي بمنزلقة على تاني سلسلة من سلاسل الارتفاع. بعد كده بقى بتسحبي الخيط وبتكوني سايبة حتة خيط صغيرة عشان نقفل بيها، وبعد كده بتقصي. بعد ما بتقصي الخيط بتعدي كده من تاني سلسلة من سلاسل الارتفاع، وبعد كده بإبرة التقفيل بتعديه من تحت الأعمدة وتقفليه كويس كده. أنا قفلته خلاص. تمام، احنا دلوقتي هنشتغل السطر الأخير. هتفكي العقدة اللي كنت عاملاها في الأول، تمام، اللي كنا عاملينها كده عشان نخلي الخيط موجود، وهتدخلي بمنزلقة على تاني عمود.
ومنزلقة على تالت عمود اللي هو بنفس اللون، تمام، تحت اهو. بعد كده هتشتغلي سلسلة، هتعدلي بقى الشغل بالطريقة دي، وعلى تالت عمود هتعدي كده عمود اتنين التالت هتشتغلي عليه غرزة حشو أمامية، يعني بتدخلي كده على عمود وتسحبي اللفة وبتاخدي اللفتين مع بعض كده، اشتغلنا غرزة حشو أمامية. بعد كده عندنا هنا 8 أعمدة، هنشتغل على كل عمود منزلقة، منزلقة على أول عمود، منزلقة على التاني، بتنزلي تحت الطرفين بتوع العمود، تمام، منزلقة على التالت، منزلقة على الرابع، على الخامس، على السادس، منزلقات اهو، يعني بتسحبي الخيط وتعدي من على اللفة اللي عليها. كده وصلنا ان احنا اشتغلنا منزلقة على التامن، وده كده الشكل عندك، بيدي جمال لنهاية المفرش. بعد كده على تالت عمود تحت 1 2 3 بتعملي غرزة حشو أمامية، تدخلي كده وتسحبي اللفة وبتاخدي اللفتين مع بعض كده، اشتغلنا غرزة حشو أمامية. هتشتغلي على كل عمود من 8 منزلقة، 1 2 3 4 5 6 7 8. زي ما انت شايفه المنزلقه سهله، بتسحبي الخيط وتعديه من على اللفه اللي عليها بس كده، تمام. بعد كده عندنا 5 اعمده تحت، بتسيبي الاول والتاني وتشتغلي غرزه حشو اماميه على التالت، تسحبي الخيط وبتاخدي اللفتين مع بعض، ده كده بيبقى الشكل وبيدي شكل جميل كده لنهايه المفرش. نرجع تاني نشتغل على ال8 اعمده لكل عمود منزلقه، منزلقه على الاول، منزلقه على التاني، على التالت، على الرابع، على الخامس، على السادس. كده اشتغلنا على 8 أعمدة على كل عمود منزلق. على تالت عمود تحت 1 2 3 بتشتغلي غرزة حشو أمامية، تمام. وبتكرري بقى 8 منزلقات على كل عمود، بتشتغلي منزلقة وتنزلي بالإبرة على العمود التالت تحت، تدخلي كده وتسحبي اللفة وتشتغلي غرزة حشو، بتبقى غرزة حشو أمامية عندك، يعني بارزة لبره بالشكل ده. هتكرري بقى بالطريقة دي لحد آخر السطر. بعد ما كررتي وصلتي لاخر السطر واشتغلتي اخر 8 منزلقات، بتسحبي الخيط وبتسيبي حته خيط كده عشان نقفل بيها، وبعد كده بتقصي. بعد ما قصيتي الخيط بتركبيه في ابره التقفيل، وفي غرزه الحشو اللي احنا كنا بدأنا بيها اول السطر بتنزلي كده تحت اللفتين بتوعها وتعدي الابره، ندخل الابره في الظهر ونعدي من تحت لفتين غرزه الحشو، وترجعي تاني تدخلي على جوه في النص كده بين طرفين المنزلقة، تدخلي كده وتعدي الخيط وبتضيقي الشغل كده بحيث ان كلها تبان منزلقات ورا بعض. وبعد كده بقى بإبرة التقفيل بتنزلي كده وبعدين بتعدي من تحت اللون الاخضر وتقفليها كويس. انا كده عديتها وقفلتها زي ما انت شايفه، وبعد كده بقى بتقصي الخيط، وبكده بيبقى النهاية عندك من فوق باينة كلها منزلقات ورا بعض كده، وده كده شكل المفرش. ده كده شكل المفرش بعد ما خلص، وزي ما انت شايفه شكله رقيق جدا وبسيط. وهنا اشتغلت بلون مختلف شكله جميل جدا. انا كده خلصت معاكي فيديو المفرش، ان شاء الله نتقابل في فيديو جديد، ولحد ما نتقابل اسيبكم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.